هلا والله بالطيبين. اليوم فيديو جديد، اليوم فيديو نار، لكن اذا اول مرة تشاهدني اشترك وخلي لايك ويلا نبلش. شي على شي، ما عندكم شي. والله من انعل ابوك لابو الالوان لابو جابكم علينا يا خرا يا ولد الخرا. بيجاما توفرت عنا بسعر 8750، كل هالجمال واللطافه، وقياسات عم تكون من السمول لحد ال X large. خليني افرجيكم موديلات اخرى. والله اوجه سؤال لاهل الاعلانات، انتم من تجيبون بنية متفخة زيادة، يعني شنو؟ مثلا انا راح اشتري البيجامة لو غير راح اشتريها على مود هاي البنية، لو بس تحبون تستعرضون؟ اذا ما متابعتني على الانستغرام والتيك توك روحوا تابعني هناك. شقيتني شق، شقيتني شق، شقيتني شق. احب المتهزهز طاوعنا وظل سب بقلبه. بعيد ان انت قاعدة تبصينا، بس انت سؤال، انت من تروحين لابو المحل شو تقولي له؟ اريد مثلا ذاك الشي مال تصوير تيك توك، لو شو تقولي؟ اذا تحبين المتهزز فمشكلة كبيرة لازم تتعالجين. علوش ما عتروح، علوش ما عتروح، طقوا باكيت كلينس. يابا ما تقولوا لي فيكم؟ شنو سالفتكم ويا الستيان؟ تيك توك صاير عبارة عن محل مال ملابس داخلية. وانا من الداخليه. طبيت مطعم علوان، قال لي تفضل يا تعبان، اقدم لك باذنجان، تريده محشي، تريده طرشي، تريده بالدهن يمشي. يضرب ركن بالطاوة ويا البصل يتلاوى. خطية شباب، لا حد يتنمر عليه هذا، لا تودوا الدكتور، ودوا الأقرب فيتر يشد بيه غراض، هذا جزء بيه رخاوة. copyright، copyright. هسه ما تقول ليش افتهمنا على طباعة على طباعة وصورت لنا الدشبول. تبا لك ولأمثالك. لما انكحلتي العيون ما فكرتي بقلبي. مو هيك، انتي مكانك تسوين كليچة، تسوين ثواب، عوف التيك توك ما يفيدك. كلش احبه واتحدى واحد بالبشر مثلي يحبه. عجل يابا حبيبي يمتى تصفالي، بعد قلبي يا روحي عذبت حالي. بربك ما تقول ليش خليت للبنات اذا حاط حمرة وحاط مورد مال خدود. الساعة 3 الفجر وهسه يلا طبيت للبيت. طاهر القلب نقي. واني بنية، يعني شوفوا العراق يتطور، ماكو بنية ما تطب للبيت بالليل. حبيبي طور عقلك. هسه لا مرة الواحد يطول لو يطور. اسمع مني ما يلي، لاني لك لا انتني يا حبك الاولي، لك ما اريد ما اريد. ما شاء الله، قاعد اشوف الامارات كبرانة حيل، خاصة دبي، دبي صايرة مربربة يعني. لاحيتوا؟ ايه الحمد لله. كان ما ترحون البيت كم ظلتكم شنو معناها؟ بس قل لي شو ورطك وش جابك للعراق؟ انا حاب اوصل رسالة لمشاهيرنا، على كيفكم ويا شهاب، ترى شهاب رقيق جدا.